Hi guys، كيفكن؟ okay، هلا بدنا نفتح ال mega box. يا رب يطلع لنا شي منيح. okay، bling، مصاري. okay، 40 star drop. نحن خلصناها، ما كنت منتبه الصراحة. okay، rare rare. فكرة حظي هالفترة كله rare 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 rare. فإن شاء الله يطلع لي legendary. okay، ما طلع لي شي. okay، rare. صح ال rare بحسه تسليك والله، انه شو بتستفيد من 25 بس. epic، اوه مسك، اوه كان 8 bit. okay منيح. okay، rare star drop. إذا لاحظتوا تقريبا أغلبيتهم كلهم rare star drop. okay، إن شاء الله يطلع لنا شي منيح. اوه legendary، حس skin، skin المفروض skin. اوه رف، صراحة منيح منيح من هال wow، بس انه احسن من ولا شي. هيك بس عطوني مصاري او pin، بيقهروني هدول ال legendary star drop. okay، rare كالعادة، super rare. سبقنا 7 من فوق على الزاوية، ببين قد ايه سبقنا. يلي ما لاحظ 5 ومنيح. epic منيح، epic عطونا 30. بيطلعونا كل هدول. نشوف كم total bling، total bling طلعونا 90. صراحة ما كتير بلعب فيهم كتير يعني. okay، هيدا account ي التاني، عندي انا 3 account ات. okay، هلا بحس بس مخلص الاول، لانه اذا بتلاحظوا بس 17. okay، 15. طبعا هيدا ال account المفروض يطلع لي فيه اشياء منه. بقلبه skin ات مثل هيداك، هيداك بقلبه skin ات منيح، يمكن باقي اكتر من نص ال skin ات محطوطين. okay، rare، epic، rare، بيناتهم في واحد. هدول هن. هلا سبق البونص لانه انا طلعت التاني، جبت 11. okay، rare rare كمان، كثير rare. برول شو؟ ليه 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 حطوا شي اسمه؟ طب ليه كل واحد 2 سبراي؟ rare كمان، تعودت. خلينا نروح على ال account التالت. okay، epic، rare، okay، legendary legendary، يا رب يا رب يا رب star drop. ليك brawl star، حقوم انطفى هلا، روح لعنده شوي. لو عطوني اسا شوية credit بيمشي الحال، بكون جبت شوي بيها. بس ضدي بهدول account ين، اخر account، اول account بقلبه شي 52 skin، كتير منيح اول account. okay okay okay، مسك كمان gadget، عندي gadget لشلي، ليه بدكم تعطوني 1000؟ اعطوني اياها اشرف يعني. ما تنسوا تعملوا like و share subscribe.